صباح الخير عليكم. كيف ديما كنفيقوا الصباح، القهوة ديالنا والخدمه. نضرب واحد السويعه ديال الخدمه، عاد ان شاء الله نمشي نتريني. راني في la salle دابا نيت، وما حدي تنخدم. انا نهضر معكم في واحد ال sujet هو ديال زعما هاد الرياضة هذه، ولا كاين اللي ما كيبغيش تقول له رياضه، هذه رياضة تكميليه. انا كيفاش بديت هاد ال musculation؟ بديتها تكميليا العومان. انا كنت عوام تقريبا 11 عام ودرت ال musculation. دابا راه جينا نحسبوا كلشي شي 12 عام دابا ال musculation. bien sûr que كاين واحد السنين اللي ما كنتش مركز فيهم بزاف، normal، كتبقى كتستاغني، كتحاول تحافظ على ال niveau ديالك، وكاين سنين اللي كتهبط فيهم ال niveau كاع، كيطيح. عادي، الحياة كتكون بحال هكا، ما يمكنش تكون كتافونسي، surtout que انت ماشي خدمتك هي انه تكون ال forme ديالك هربان، mais زعما compétition ولا شي حاجة بحال هكا. donc ال plan اللي بغيت نوصل، علاش زعما حنا كنديروا هذه الرياضة ومحمقين راسنا وشحال من حاجه؟ راه ماشي على ال forme، راه زعما باش نجيو نهضروا بصراحه، والله ما على ال forme. راه كنديروا هادشي حنا كامل حيت بلا ال musculation ما كنتش عبد السلام اللي غادي يكون انا اليوم، وبزاف ديال الدراري ما كانوش يكونوا هما اللي ديال اليوم. كنت معكاز، كنت كنشوف بان اي حاجة غادي نديرها في حياتي بعيدة بزاف وما يمكنش انني نوصل لها. كنت ما تايقش في راسي، كنجلس حدا الناس كنحس بشي نقص ماشي هو هذاك. donc منين بديت هاد الرياضة هذه وهذا ال style de vie هذا، بزاف ديال الحوايج تبدل. هذيك ال discipline اللي كدير باش انك تمشي la salle، بحال دابا اليوم جاي la salle مدق دق، باش تنوض وتمشي تريني وتتبع الماكلة ديالك وتتبع le programme ديالك، وهكا تكون جالس مع الناس، واحد كياكل بيتزا ولا ما عرفت شنو، وانت كتقول له لا، راني متبع الريجيم ديالي، وكتبان حمق. هاد ال discipline هادي راه غادي توصلك لواحد le corps اللي زوين bien sûr، ولكن غادي تخليك انك تطبق نفس le processus اللي غادي توصل لديك ال forme، تطبقو في قرايتك، كتطبقو في خدمتك، وغادي توصل لداك الشيء اللي باغي. حيت دزت من 10 في الجهوي، 17 ونص في ال bac، le processus اللي طبقت باش انني نبني واحد ال forme اللي مزيانه هو نيت le processus اللي درت باش نبريباري الباك ديالي. donc قلت شوف، كاين ثلاثة الحوايج كيتحترموا في ال musculation: النعاس، l'entraînement وال régime. الا ما احترمتيهمش ما يعطيكش ال résultat اللي كتقلب عليه، غتبقى بحال داك اللي كيبان كيتريني معمر التيشيرت وصافي. هاد ال discipline هادي اللي كتعلمها وكتعلم القوالب ديال كل حاجه، جبتها من الرياضه. يقد شي واحد يلقاها في شي حاجة واحدة اخرى، ولكن بالتجربة ديالي الحمد لله المتواضعة اللي دابا وصلت لاكثر من 9000 واحد اللي كوتشيتو. ها هو واحد السيد دابا قدامي، مروان ديال قبل ماشي هو مروان ديال دابا، ماشي نفس الانسان. طريقه الهضرة ديالو، شنو ولا كيدير في حياته، بزاف ديال الحوايج ماشي هو. وكندير ال suivi مع الناس ملي كيساليو معايا ال coaching، تندير معاهم suivi مور 3 سنين، عامين. مؤخرا سولت في الناس اللي خدمت معاهم هادي 4 سنين، بزاف د الحوايج كيتبدلوا. تيقول لك c'est grâce à la nutrition وال coaching في l'entraînement، داكشي كامل ماشي grâce au coaching، mais grâce à شنو نتعلموا من ال coaching، اللي هو كنرجعوا la nutrition و l'entraînement ديالو. زعما الواحد يحاول يركز على هاد الامور، يحاول انه يتعلم la discipline، يشوف ديما le bon côté des choses في كل حاجة في الدنيا، والله يسخر للجميع. غادي نكمل الخدمة ديالي ونضربوا اليوم ان شاء الله اليدين. انا واحد الانسان basique في حياتي، غنبدا بالاساسيه. عندي هنا la barre طويله، غنبدا بها ال triceps، غندوز موراها ال curls. donc اساسيات هما باش نبداو ان شاء الله. موراها غادي ندوزو عندنا غنخدمو overhead extension، موراها غادي نخدمو ال marteau super set، معاها غادي نخدمو في biceps هكا قدامنا preacher curl، غادي نخدمو معاها super set ب la corde، غير la corde، ما غاديش نخدمو corde اللي كتكون قصيرة كتبقى تضربي هنا. غادي نوريكم واحد l'alternative بهادي كتكون طويله. soit هادي ما كانش عندكم، ممكن انكم ديروا جوج كوردات كتلصقوهم وكطوال، وممكن انك ديك الساعة تخدمها. زعما ماشي شي حاجة magique. نبداو la série ديالنا هنا، ما ترجعش بزاف للور وعاوتاني ما تزيدش بزاف للقدام، باش يبقى لك واحد ال range of motion فين انك تبقى تطلع وتهبط. كنطلع شوية باش كن étirer وكنهبط حتى لتحت باش كن contracte. غير ال contraction عاوتاني ما كتكونش مجهده على les coudes، كنحاول نخلي la pression على les triceps ديالي، ما كنلوكيش هنا لتحت، mais plutôt كنرجع للور. عرفتي بحالاش؟ بحال كتركل بيديك اللور، كترجع لل triceps. دوزو l'exercice الثاني اللي super set مع directement، كنبداه بلا ما كنعطل. ملي كتجي تخدم ال biceps، ديما كتاف اللور، هاد les omoplates، واحد العظام تيكون عندنا اللور، خصهم ديما يتلوكاو. كي شنو كنعني بها؟ كتفيكسيهم، ما كيتحركوش، كتبقاش دير بحال هكا، كترجع اللور، كيتفيكسا، كتخدم هنا. ندوزو لهاد la machine. دابا بغيت نسولكم واحد ال plan، ما لاحظتوش بان هاد ال domaine، سبحان الله، ديال ال musculation والتغذيه، و surtout هاد ال domaine هذا ديال ال musculation، كلشي كيفهم فيه. من انك تجلس في قهوة كتلقى شي واحد كيفهم عليك، مول الطاكسي تركب معاه جبدلو هذا الموضوع يفهم عليك. عرفتي، كلشي كيفهم فيه، كلشي. كنعقل ملي كنت يلاه بديت، كنجلس شوية مع العائله، كنصحهم في التغذية وداكشي. من بعد دخلت سوق راسي، عرفتي يقول لك لا لا، خصك تاكل هادي، خصك دير هادي، لا لا ماشي هكاك، لا خصك تقطع الملحه، خصك تقطع السكر. انا ما فهمتش، كديروا الرياضة وكتاكلوا مور 8 الليل. عجيب. ولا هذيك ال plan ديال واش انت كتريني طول حياتك وما تهزش البوط، راه ماشي نفس الحاجه. عطيني فيها شي grip، عطيني شي دين بحال هكا، والله تنزل عشان نفرع داري. راني كنخرج من la salle، خصني ندير ال recovery ديالي. انا غادي نتقل، غنضرب ثلاثة séries، غادي نضربهم ديال 12، وغادي نحاول ما امكن انني نركز على ال négatif. le plus important هنا في هذا l'exercice دابا هو ال négatif. انا عندي غادي نرجع ال fessier ديالي باش نحاول انني نبلوكي بالصدر، نرجع للور ونخلي la concentration على ال biceps، ما يدخل لا كتف لا ظهر. Problematic Productions. الحقيقة كما حسبت les répétitions، هاي وصلت للفشل، فما نحبس. قلت لكم في les machines هما ديال l'isolation، غتلاحظوا انني كنتكونسونطرا بزاف على les machines ديال l'isolation. الا جيت تخدم في machine وتونجاجي الكتاف ولا الظهر ديالك، ما صالحه لحتى حاجه. ندوزو دابا la corde. كما قلت لكم غنلصق جوج كوردات، ما عرفتش فين هي الثانيه. الا ما لقيتهاش غادي نستعمل هذيك اللي وريتكم قبيله، وغالبا نستعمل هذيك حيت كنحس بها احسن. voilà، كما قلت لكم غنحيدو هذه. علاش؟ عين بعدا باش نوريكم، عاد ندوزو خرا superset normal. غادي نجيو نخدمو هنا، غادي تبقى لي، شوف ال range of motion ديال الخدمة ديالي، كنهبط لهنا، هذا هو الحد ديالي. mais غنحيدو هادي وغادي نديرو هادي باش تكون la contraction على la majorité ديال les fibres musculaires ديالنا اللي كنقلبوا عليهم اننا نيزوليوهم. غادي نقبطو هنا. المهم هذه ما عرفتش واش تلقاوها عندكم في la salle، mais اللي عنده مزيان، اللي ما عندوش ما كاينش مشكل. soit راه كتشد هنا، soit كاينه هنا. هذه je pense ديال الظهر، هذه لا بغى شي واحد يخدم الظهر. ما حنا غادي نشدو هنا محكومة احسن. غنحط يدي بلا ما نزير بزاف باش عاوتاني ما نخرجش على les coudes. هنا من الاحسن نشد هنا، تعطيني ال range of motion احسن. واخا ما عجبتنيش بزاف، غنمشي نقلب على ال corde. ما عجبتنيش بزاف. ال série الجاية غنوريكم ال plan ديال الكورده. نقبطو هادي، تنجيبو هادي لهنا، تلصقوها، تنجيبو الكورده الثانيه، تلصقوها حداها، وكتولي عندنا طويلة. هاد اللعيبه، هاد الكره هنا حسن كتحكمها مزيان. هادي مزيان خدمات لي، ولكن ما عجبتنيش، عجبتني شوية. ولا ما تسولني علاش عاوتاني خدام بها. مشيت نقلب على كورده، اصلا الكورده اللي كانت عندي زربوا لي عليها. هادشي علاش شي نهار غادي نولي نشري ال matériel ديالي نجيبو la salle. المهم شوف، هادي غنشد فيها هنا، هاد الجهة اللي فيها الكثافه، وغادي نخدم قريب. est-ce que خدام ال triceps بحال ال biceps، هاد العظيمات اللي اللور، les omoplates، كتبلوكيهم صافي، ما كيبقاوش يتحركوا الكتاف اللور. هنا كان بامكاني ملي نكون خدام، الا ما كنتش مبلوكي هذا يهربوا لي الكتاف، وغادي نولي نونجاجي حتى الكتاف القداميين. ملي كتبلوكي كيبقى ال triceps بوحدو اللي خدام. اوه. غادي نمشيو دابا نضربو، قلنا بام بام بام. غادي نضرب واحد l'exercice عزيز عليا، غادي نضرب سميتو les câbles. غنشوف les câbles اللي كانوا عامرين، غنضرب les haltères، غنضرب ال dips. ال dips عزاز عليا ال triceps، vraiment عطاني واحد ال volume مهم في ال triceps. كنديك السميطه، نزيدو التقل ان شاء الله. يبقى لنا l'avant-bras غنساليو به. les mollets خدمتهم البارح، بلا ما نزيد نضغط عليهم، غنخليهم يرتاحوا حتى الغدا ونخدمهم. غنخدموا واحد 15 minutes ديال les abdos خفيفه، وواحد 15 minutes ديال ال cardio، حيت في العشية عاوتاني عندي cardio ان شاء الله. هادشي اللي كاين، يلا نمشيو ليه. donc الحمد لله لقينا ال poulie خاويه. غادي نضربو هنا biceps ديالنا من كتاف اللور. راه كتشوفوني كي بحال كنبقى ن anticiper ولا كندير على الله l'entraînement، ولكن حافظ les muscles اللي خصني نضرب، عارف حاجة اللي ما خصهاش تدوبل باش نقد انني ن isoler جوه واحدة اخرى ديال ال muscle ديالنا، باش هكاك فهمتي تنكون عارف شنو ندير. le programme ماشي ما دايروش، mais مقسمو بواحد الطريقة في راسي على السيمانه. هادشي par expérience ديال السنين، وراه كنصوبو programme ات كل نهار، راه وليت انا هو ال programme. donc هنا كيبقى ال biceps ديالي مور الكتف، كندير بحال هكا. هاد ال dips علاش عزيز عليا؟ حيت بديت في ال calisthenics انا في الاول، donc ال triceps ديالي كانت développée اكثر من ال biceps. كانت عندي واحد اليد كتضحك، ملي كنطلق بحال هكا هنا عندي flat، من هنا عندي عامر، بحال عندي داك الشحمه اللي كتكون عند الواحد هنا. عليها ال dips عندي علاقة معها زوينه. غادي نحاولوا اننا نخدموا. ما لقيتش ديك السمطه ديال الثقل، ما كاينش مشكل. ما بغيتش نزيد les haltères في الرجلين ديالي، مقطع فيا اللحم، خفت نمشي ندير شي مصيبه. donc نخدمو هنا. شوف، كاين فرق ما بين انك تخدمها هنا وانت متكي للقدام فين كت étirer الصدر، وكاين فرق ما بين غادي تخدمها هنا. ça dépend، راه تقدر تخدمها هكا وهكا، mais هاد la machine جاية inclinée، donc la position ديالها في هاد la machine هادي بالضبط غادي تخدم هنا. كنبلاصي اليدين ديالي مزيان وما كنهبطش حتى لتحت، حتى لهنا، غير هنا. نزيدو واحد الخمسة على قبلكم. يلا يلا يلا. غنساليو ب l'avant-bras ان شاء الله. la barre مقلوبة بحال هكا، reverse curls. بعدا واحد ال plan، راه ما كنهضرش كاع ب les mots techniques، كنحاول ن éviter هم le maximum possible. ما كنحاولش انني ندخل في le côté scientifique ديال الشرح وشحال من حاجه. بغيت المعلومة توصل vulgarisée، الطريقة اللي تكون بسيطة ال maximum ديال الناس possible. الهم ديالي ماشي هو نفيد واحد اللي الفورمة ديالو بحالي ولا احسن مني. عليه هذاك les critiques الخاويين ما عندي ما ندير بهم. الا تحطينا انا وياك في الطبلة راه غادي نعصر لك الدماغ ديالي معاك، ولكن ملي كتبغي توصل المعلومة الناس ماشي ال domaine ديالهم، الناس اللي ما intéressés باش انهم يبدلوا الصحة ديالهم، ils ont pas besoin وما محتاجينش ديال لا هادي راه كدير كدا وهادي كدا وهادي كتقيس long head. انا ما عندي ماشي سوقي بقى نقول لك هذا ال short head، long head، باب باب باب. انت ماشي الهم ديالك هو انك زعما تفهم le pourquoi du comment. مهم هو يكون عندك المعلومة بسيطة باش توصل للهدف ديالك، لما تبقى محمق راسك وتمشي ت concentrer على قرايتك ولا خدمتك. الا كان ال domaine ديالك مرحبا مرحبا، ديك الساعات قول لي لا شرح لي اخويا هذا، ولكن ماشي هنا في يوتيوب وماشي في انستغرام، حيت le grand public. Ils ont besoin de l'information اللي تكون filtrée، سهلة وكتوصل دغيا، حيت عندهم حتى هما مشاغل في حياتهم، ماشي كلشي ال domaine ديالو ال fitness. على كل واحد يبقى في التخصص ديالو ويدخل سوق راسو. كنتفلى معاكم، هادشي اللي كاين. تنبدا نقول ما نبارطاجيش معكم l'état d'avancement، ولكن نوريكم شوية الامور كيفاش غادا. مازال شوية الشحيمه، ان شاء الله غادي نحيدوها. انا خصني ندير ديك يطلعوا العروق معايا، ولكن الحمد لله زعما masse musculaire مع ال body fat اللي وصلت له دابا satisfait به. راه يلاه شهر باش بدينا. ها ها غنوريكم الظهر. Los gastos de noche facturo todo el día. Tanta plata que me gusta que me chapen. Por eso le meto a tetas al pía. Ustedes no saben lo que es estar en alta mar cuando siento cuero. Que los zapatos te mame el bicho en el cielo. Lo que tira el quinto. L'exercice اللي غنخدم دابا ديال l'avant-bras راه ماشي شي حاجة unique زعما غادي نخدمها. كنخلي داكشي simple في l'avant-bras. عندي ال muscle اللي غادي نخدموه هنا اللي كيكون كيبان ملي كدير بحال هكا، وعندي ال muscle اللي غادي نخدمو تيكون في هاد الجهة هادي. Donc باش نخدمو هادشي هذا كاين جوج ديال les exercices. خليكم معايا انا نوريكم. Nunca estamos secos. Primero llegó Verstappen, después llegó Checo. Si Pablo me viera. كنديرو superset مع ال muscle الاخر اللي غادي نخدمو عاوتاني من اللور. غنوريكم كيفاش نخدمها. Bebiendo mucha champaña, nunca estamos secos. Están hablando solo, están hablando con el eco. El signo del dinero, ese es mi nuevo zodiaco. Prende un puro, la familia está en Monaco. J'avais 20 ans, je caressais le temps. نهضروا في واحد ال plan اللي هو شحال من واحد تيبقى مكونسونطري بزاف على شي muscle اللي كيكون عنده point fort. منهم انا اللي كان عندي الصدر point fort، كنت بقيت مكونسونطري عليه، الصدر صدر صدر صدر. اللي وقع لي في الاخر هو انه وليت داير بحال هكا واليدين ديالي صغار وداكشي كيبان صغير. ماشي عندي des points faibles، mais عندي des points forts. Des points forts اللي منين تكونسونطريت عليهم بزاف شنو طرا؟ Le corps ديالي ولا مديفورمي ولا l'esthétique ما بقاتش. Donc شنو حاولت انني ندير؟ حاولت انني نضحي شوية ب les muscles اللي عندي points forts ونتكونسونطرا على les muscles اللي ماشي في نفس التقدة ديال الاخرين، ماشي نقولوا عليهم points faibles، mais مازال ما في ال niveau ولا الاخرين سابقينهم اكثر. Donc j'espère تكونوا فهمتوني، باش هكا يكون واحد le corps اللي كيكون متكامل. شحال هادي راه غنوريكم ملي كنت كنجلس هكا راه كنت normalement داير بحال هكا، كان كيبان لي الصدر. دابا وليت ملي كنكون جالس كيبان بان عندي الكتاف. وهذه كنت هضرت مع على هذا الموضوع هذا مع ماكيريم، انا تعرفوه، وقال لي لا راه ما عندكش des points faibles، donc ال concentration ما خصهاش تبقى في les points faibles. Les points faibles الكتاف راه ما تزادوش عندي، راه الصدر اللي نقص اللي خلاني انني نولي كنبان بحال هكا esthétique. حاول ما امكن انك تكونسونطرا على الصورة الاجمالية ديال le corps ديالك، ماشي على muscle واحد اللي تكونسونطرا عليه حيت كيعجبك ترينيه ولا حيت زوين وصافي. راه كنلاحظوها بزاف ديال الدراري. بحال دابا نعطيكم مثال، رامون اللي جاب deuxième classe في Mister Olympia Classic Physique، راه اللي جيتو تلاحظوا انه من العام اللي فات للعام ضحى بال muscles في les avant-bras وال arms ديالو، ماشي ديفلوبا les muscles ديالو الاخرين كثر. Oui ديفلوباو، mais راه ديفلوباهم en même temps نقص من les muscles الاخرين. واش نقص la charge؟ Je sais pas شنو دار بالضبط la technique، mais اللي دار هو انه نقص من ال muscles باش يولي كيبان esthétique، حيت كانوا مخسرين له المنظر. وفي ال Classic Physique تنكونسونطراو ديما على الجمالية ديال le corps ماشي على الكبوريه ديالو. Oui الكبوريه مهمة ولكن الجمالية اهم اكثر. حنا راه سالينا ال séance ديالنا، غنمشيو نضربوا احسن فطور، بيض، l'avocat، وغادي نضربوا 50 غرام ديال الخبز غنضربها توست. هذا الفطور عندي تقريبا فيه واحد 560 600 كيلو كالوري، وغادي نكون ساليت الصباح ديالي. غنتكونسونطراو دابا على الخدمة النهار كامل وموراها صافي. هادشي اللي كاين، الخدمة راه حياتي كاملة دايرة انا هي entraînement وخدمه، مقنط حسن عوان عائلتي. يلا تهلاو في راسكم.